كرات ساعتين كانوا قبل تاوي اسن ثلاثة تربعت ندب خضار القبايل la JSK افريد تمدينة نصطيف عند رد مليلة الخميس غفل وين ستة مديت تربعت l'ES Sétif ذوك النار 8 ماغو 1945 ثلاثة إلى عافن تربعت ندب خضار JSK ملالن ذي نغماسن ذي وصلا بنار ومنزو نوفمبر تمدينة تيزي وزو عند تنستقسان غاف القديش نسن افوك جنسن إيثملي ثكيني أكد وين نظن أسني دنسل. السلام عليكم. bon بصح الماتش اللي وعر شوية mais الحمد لله طبعا l'ambiance de l'entraînement تنطريني bien et tout et ça une bonne équipe même الاثنين و الماتش الثاني اللي وعر كيفاش هكا الحمد لله تنتهي bien préparé l'ambiance du groupe l'équipe bien motivée par rapport les résultats نخدم les 5 matchs derniers. Je pense dernier match avec une victoire méritée. ان شاء الله ما حد خدم le résultat donc غادي نربح عندنا الماتش المهم bon résultat ديالنا يبقى ان شاء الله الماتش ديالنا. القاسم بوسعد اللي عند l'hôpital ديال l'Espoir تاع la JSK قاسم كيقول لك اسمه كيف تنجمعوا قاسم فرجين فرجون بالقاسم ديفان يعني اش لازم bon ترى شي دينا ترى شو l'entraîneur تاع les matchs كيف عداد en plus قلي قالتني بالفايده c'est la première année نو en senior convoqué كاع les matchs مع les matchs كي عداد ان شاء الله كنقامتني في la chance هاد سيزيام bien ان شاء الله كنقامتني نخدم bon match الحاجة ما دار ولا لينا تيلان شمسي تولد تربعت النقمية تاكين تربعت لونتن تصطيف لدغامي ميدوغال ترجع تساني ديال وبصح انا كنبقى قبل كان الماتش يعطينا qualification demi-finale la Ligue des champions بصح ليني bien motivé tout نبني ما les résultats نخدم يقول صافي اللي ما نكوني bien motivé pour الماتش كي نروح نروح باش نوافق حسينا ماشي نروح حوسنا على حاجة بصح c'est bonne équipe كنا نلعب ونكوني ساعة l'équipe تلها نزمر نخدم الحاجة سينا. وصولات la pression في les attaquants plus que les autres يعني non ماشي la pression ولا حاجة c'est parce que de l'attaque الحمد لله قليل de la c'est la meilleure attaque championnat l'Algérie صافي ليبيرين كاع les attaquants ماركاني كل حمرون كلشي بيستون ليبيرين ان شاء الله مازال ويا كاين تقنيك وان شاء الله les matchs ديالنا نماركي باش انا libéré يكون mais je pense pas la pression في parce que خاطر الماتش نتاع t'es bien motivé par exemple contre المولودية contre l'USMA les grandes équipes comme l'Algérie t'es bien motivé sur la pression يكون تصور الحرارة باش تربح. سبعني ماتش تخسر ما تكمل ديما ديما dynamique ديال وكمية تخسر ما تكمل كما كنت توحيد من الخيرات. ان شاء الله ان شاء الله pourquoi parce que بصح l'équipe قلنا نوع تخسر ال championnat ان شاء الله ان شاء الله نكمل كما كفا الي مازال روتراس نبريباري وان شاء الله les matchs تليفون يكون préparer match par match نديو ربي العسلامة. القاسمي محمد سعيد سكتي زيوزو.